السلام عليكم ورحمة الله. كل سنة وانتم بألف خير. هنعمل النهاردة عيش فلسطين الحبيبة. اللهم انصرهم اللهم انصرهم، النصر قادم لا محالة. اللهم كن لهم العون والسند، ما ننساهمش في الدعوات. وإن شاء الله هنعمل العيش الجميل ده، العيش الفلسطيني. أنا بحبه جدا، مش بس المسخن. وهنشوف هنعمله ازاي في فرن البيت وازاي هنسويه. انا عندي البيلر اللي هو الحاجة اللي انا بحط بيها العيش على الحجارة. هنشوف تفاصيل كتير، وان شاء الله هتشوفوا قد ايه ان هو جميل والنتيجة حلوة جدا عشان الناس اللي في المهجر والناس اللي مش في البلاد. شايفين قد ايه جميل ونتيجته حلوة زي ما يكون في الطابون. مستوي حلو جدا وما شاء الله. يلا بينا نشوف معايا ايه. عندي هنا دقيق حوالي 4 كوبايات، وعندي ملح وسكر، وكمان هاخد معلقة كبيرة خميرة، وعندي زيت زيتون، وعندي حليب بودر، طبعا دول مش اساسي، وعندي مية حوالي كوبايتين على حسب ما الدقيق هيقبل. حطيت معلقة السكر، معلقة صغيرة من الملح، وبديهم تقليبة. طبعا العيش ده ممكن نعمله عيش عادي بدون حليب ولا زيت. هحط معلقتين من الحليب البودر، يعني لو مش متوفر عندك مش اساسي، عايزة تحطي شوية من الحليب السائل. مفيش حليب مش لازم، دول مش اساسي. اهم حاجة نخمر كويس ونشتغل في العجينة كويس وطريقة الخبيز. حطيت معلقتين من زيت الزيتون، وهبتدي بعد كده انزل بالخميرة. انا حطيت الحليب في النص علشان يدوب بسرعة. وابتدي انزل بالمية، طبعا المية بتكون دافية. وهتشوفوا تابعوا معايا الخطوات للاخر، هتشوفوا ازاي هنعمله الاخر رغيف وجميل جدا. وازاي ان انا نشوف الحجارة نخبز عليها ازاي، واحط العيش ازاي بكم طريقة. بقلب لغاية ما كل الدقيق احس ان هو مفيش، الدقيق اختفى. العجينة لما بتكون لينة بتكون اجمل كتير، وبيكون العيش فيه طراوة وبتدي نتيجة اجمل. يفضل الدقيق ان هو يكون دقيق بتاع عيش، يكون قوي. كل المخبوزات العيش والحاجات دي بتحتاج ان هو يكون دقيق قوي، بتكون نتيجتها اجمل علشان يبقى فيه الجلوتين عالي، بروتين القمح، وبتشد معايا وبيدخل فيها هوا، بتبقى نتيجتها اجمل كتير. هبتدي طبعا لازم استخدم ايدي والم في العجين. هي خدت المية. لو حسيتوا ان انتوا مش هتعرفوا تتعاملوا مع العجينة تكون لينة، ممكن نقسيها شوية، قللوا شوية المية. الناس اللي هي المبتدئة مفيش مشكلة، لكن طبعا زي ما بنقول اللينة بتكون اجمل كتير. افضل بقى اعجن فيها. هتشوفوا اعجن فيها قد ايه هتشد، ويبتدي الجلوتين اللي هو بروتين القمح ينشط. وزي ما انتوا شايفين هي ملزقة، هتجمد وهتقوى معايا. افضل اعجن فيها واستمر كده زي ما انتوا شايفين. طبعا التقليب ده بيقوي العجينة وبيخش فيها هوا، بتبقى حلوة قوي حتى لو بمية بس من غير زيت ولا لبن، بيكون نتيجتها روعة. اهم حاجة العجن، وهنشوف طريقة التسوية ازاي. نقطة كده من زيت الزيتون سويت بيها عشان ما يلزقش، وهغطي ببلاستيك راب واغطيها بقى بحاجة فوطة اي حاجة، واسيبها تخمر. يعني على حسب الوقت. هنا بعد ما خمرت، يعني خدت تقريبا اقل من ساعة الا ربع كده، على حسب طبعا الجو دافي او ايه، على حسب حرارة الجو. برش شوية ده من الهول ويت، دقيق القمح. تقدروا تحطوا دقيق ابيض، اي دقيق تحت. وهقسمها على حسب حجم الرغيف، انتوا عايزين حجم الرغيف قد ايه. ومعايا هنا شوية من زيت الزيتون. طبعا ببل ايدي علشان العجينة لينة اعرف اتعامل معاها، وفي نفس الوقت لما بيبقى الوش عليه نقطة كده من زيت الزيتون بيبقى شكله كده بيلمع وجميل، وبيطلع نتيجته حلوة قوي لما بيستوي. وكمان لما هنسيبه يريح ما بينشفش، والغير ما بيتحط عليه دقيق بيعمل شكل غبرة كده، ما بيبقاش حلو. انا بحب دايما حتى في عيشنا او اي نوع عيش، العراقي المصري اي نوع عيش بستخدمه، بحب لما اسيب العجينة ترتاح احط كده نقطة من الزيت. لو طبعا لو هو عيش كده علشان بيبقى مفيهوش دهون كتير فبينشف، لما بنسيبه يريح بينشف. دي برضو حاجة حلوة قوي. ولو احنا العيش بمية بيطلع حلو قوي. انا بعمل العيش المصري بالطريقة دي بيطلع روعة. وهسيبهم يريحوا شوية. طبعا في الوقت ده اكون محضرة الحجارة، الصينية فيها الحجارة زي ما هتشوفوا شكلها في الخبيز. بكون مشغلاها على اعلى حرارة 500 او اكتر. اعلى حرارة عندك في الفرن، لانه هخبز على تحت مش هحط على الراك. الصينية بنحطها
طبعا الفرن شغال دلوقتي، انا بفرد كده بالطريقة دي، الفرن مسخناه جدا علشان الحجارة تسخن حلو قوي. اهم حاجة تكون سخنة علشان العيش يطلع زي ما انتوا شايفين شكله. ببتدي كده، المهم ان انا بفرد، تفردوا باي طريقة. لو صعب وهتقسوا العجينة ومش عارفين تتعاملوا وهي طرية، نقطة نرشرش بس خفيف كده دقيق خالص، ونبطط بايدينا لغاية ما يفرد معانا، وبنمشي على الاطراف علشان يرق معانا بالشكل ده. هبتدي اشيلها برضو وافردها علشان عايزاه يرق على قد ما اقدر. لو انتوا هتعملوا مسخن طبعا بيكون ما بنخليهوش ان هو يكون سميك، بنرقه على قد ما بنقدر. ولانه طبعا العجينه قويه، يعني انتوا هتشوفوا حجمه هيزيد كمان في السوا، بيعلى في السوا. بمشي على الاطراف. وزي ما انتوا شايفين عندي البيلر اللي هي بتاعه البيتزا، الحاجه اللي بحط بيها في الفرن. ما عندناش هتشوفوا طريقه تانية اللي انا بستخدمها في العيش. شايفين ما شاء الله جوه الفرن هنا بعد كام دقيقه بيستوي، ولا شغلت اي حاجه، لا شوايه ولا اي حاجه. لقينا بقى النار هديت وحطيناه وما بيتحمرش شويه من فوق، نشغل الشوايه ثانيه. يعني على حسب الحراره بتاعه الفرن، اشتغل على تحت وعلى فوق. انما الحجارة سخنة حلو جدا، بتسوي على طول من غير ما اشغل شواية ولا اي حاجة. شايفين شكله ما شاء الله. وهنا الرغيف التاني بشتغل فيه بنفس الطريقة. هتشوفوا بقى لو ما عندناش اللي هي بتاعة البيتزا دي اللي احنا بندخل بيها الفرن، هنعمل بطريقة تانية. وبفرد برضو كده على الأطراف، نفرد يعني بنمشي على الأطراف على قد ما نقدر. العجينة شايفين بعد ما كانت طرية بقت قوية ازاي، وبتعامل معاها عادي جدا، أشيلها وكل حاجة لينة لكنها قوية، فيها البروتين حلو شادد، وبتعامل معاها حلو قوي، ما بتلزقش ولا أي حاجة. وبفرد كده. بصوا دي بقى المخدة دي أنا عملتها حاجة مخدة مدورة، تتباع في أي ستور اللي هم في المهجر. وبحط عليها كده كيس مخدة، كيس بلاستيك الأول، وبشتغل بيها بالشكل ده. حلو قوي، وبتفرد كمان أسهل كتير ما نعمل على بتاعة البيتزا. الفرن اهو سخن زي ما انتوا شايفين، الحجارة جاهزة بعد الرغيف الأول. وحطيت التاني، وبقفل عليها بقى الفرن وبسيبها، يعني ما بياخدش 5 دقايق 6 دقايق بيكون ما شاء الله بيستوي فوق زي تحت. شايفين ما شاء الله العيش خامر وشكله ازاي. اهم حاجة نعجن العجينة كويس والحجارة تكون سخنة. الحجارة دي بتشتروها من اي محل طبعا اللي مش في البلاد. نقدر حتى من البيتش نجيب شوية ونغسلهم نعقمهم ونشتغل بيهم، اي حاجة موجودة بنستخدمها، يعني مش حجارة معينة. لو ما عنديش بقى اللي مش هعرف اعمل المخدة ولا عندي بتاعة البيتزا، على ايدي زي ما بفرد وكده، وزي ما بتشوفوا بعمله على ايدي، بفتح الفرن وتكون الحجارة سخنة واروح حتفاه على ايدي. مش لازم ان انا اعمله حتى على المخدة او اعمله على حاجة ان انا احط بيها في الفرن. يعني انا قبل كده عملته على ايدي تماما، اشتغلت بفرد كده وبحدفه جوه الفرن بايدي، مفيش مشكلة. ايدي عندي حاجة احط بيها بتاعة البيتزا، اعمل مخدة زي دي. يعني مش لازم حتى تكون مدورة، ممكن اي مخدة بحطها في الكيس واربط عليها بتاخد الشكل المدور. قد ايه سهلة وجميلة. شايفين العيش ما شاء الله خامر وعامل ازاي. ان شاء الله تجربوها بنفس الخطوات وينجح معاكم. شوفوا قد ايه جميل وناجح. انا عملته هنا بالدقيق الابيض، عملته قبل كده بخليط من الابيض والاسمر اللي هو الهول ويت. طبعا كل واحد حسب اللي بيفضله، وفي كتير بيحبوا الابيض، بيحبوا الخبز الابيض. كل واحد على حسب اللي بيفضله. انا بحب اخلط دايما شوية من القمح اللي هو الكامل، علشان طبعا بيبقى فيه الياف، وبيكون يعني بياخد وقت شوية في الهضم. الناس اللي بتعمل دايت وكده بيكون افضل. وبنمشي كده مفيش مشكلة، بيتفرد سهل جدا حتى من غير ما نستخدم اي حاجة بايدينا، بيتفرد. والمخدة دي حلوة جدا، انصحكم انتوا استخدموها زي ما عملت العيش العراقي قبل كده. بيبقى سهل جدا ان احنا نتعامل مع الرغيف، بيرق حلو قوي. شايفين متحكم فيه ازاي. وعلى الحجارة برضو، وهعمله بنفس الطريقة. وما شاء الله شايفين ما بياخدش وقت، الحجارة سخنة وبحدف عليها على طول الرغيف، ما بياخدش وقت وبيطلع ما شاء الله مستوي فوق زي تحت. ان شاء الله تجربوا الطريقة وتعجبكم. واي استفسارات انا تحت امركم في الكومنت. وربنا ينصر فلسطين يا رب والأمة العربية جميعا.
وكل سنة وانتم طيبين، واشوفكم الفيديو الجاي. قلوبنا معاكم، كل سنة وانتم بألف خير. اشوفكم الفيديو الجاي. ثانك يو. السلام عليكم.